السلام عليكم. دونك نحاولوا نكملوا l'exercice ديالنا بالنسبه لو كا دو l'entreprise رولا. ديجا في الفيديو بريسيدونت اللي نزلت لكم في جروب واتساب كنا خدمنا، يعني جوزنا بجوج لي زيتاب. لا بروميير ايتاب كنا شفنا طابلو دو بلو اي موان فالو، موراها كنا بريزونتينا لو بيلون فينانسي ديتايي. داكوغ. دونك دابا l'étape suivante غتكون هي البيلون فينانسيي كوندونسي صافي. دونك اخر كان ديتايي وهذا كوندونسي. بالنسبه لهاد ليتاب هادي صراحه ساهله ماشي صعيبه. دونك كنجي كنبريزونتي البيلون ديالي بهذا الشكل هذا، غير كان هنايا كنزل غير دي تيتر صافي، هما اللي كنزلو صافي، ما كنبقاش نديتايي ديك الساعه. هذا كيجي ملخص صافي. اذا بالنسبه للفالور ايموبيليزي طبعا غادي نمشي للبيلون فينونسي ديتايي اللي كان عندنا في الفيديو، في لا فيديو بريسيدونت صافي. غادي نمشي للموطا د الفالور ايموبيليزي وغتجمع ديك لي مونطون اللي عندك تما غيعطيوك 324500 درهم. نفس الشيء بالنسبه للفالور ديكسبلوطاسيون، كانت عندك تما ستوك دو مارشانديز كونت واحد 2000 درهم. فالور رياليزابل التوتال ديالها كان هو 18500 درهم. فالور ديسپونيبل التوتال ديالها كان هو 20000 درهم. طبعا التوتال اكتيف خصو يكون هو نيتو اللي عندك في بيلون فينونسي ديتايي، سيتادير 365000 درهم. بالنسبه للبورسونتاج هنا ديجا كنت شفتو معاكم. دونك كيفاش كنحسبو؟ كنشبر هنايا بالنسبه للبورسونتاج الفالور ايموبيليزي، غادي نشبر المونطون هذا الفالور ايموبيليزي 324500 درهم ديفيزي بار لو توتال اكتيف 365000 درهم، وغادي تضرب في 100. طبعا غادي تعطيك هنايا 88.9%. شنو كيعني هذا البورسونتاج هذا؟ قلنا كيعني ان الفالور ايموبيليزي كيمثل لي من لاكتيف توتال، من لاكتيف كامل كيمثل لي منه 88.9%. يعني 88.9% د لاكتيف هي عبارة عن اكتيف ايموبيليزي صافي. نفس الشيء بالنسبة لي زوتر كلاس. بالنسبة للفالور ديكسبلوطاسيون عاود 2000 ديفيزي بار 365000 dirhams multiplié par 100 est égal 0,55%. صافي مزيان. هنا عاود نفس الشيء 18500 درهم divisé par 365000 multiplié par 100 est égal 5,07%. هنا عاود 20000 divisé par 365000 dirhams multiplié par 100 est égal 5,4%. طبعا في التوتال هنا خصو يكون عندك 100% 100%. بالنسبه للباسيف لا ميم ميثود، عاود غتمشي للبيلون فينونسي ديتايي، غتجمع لي الكابيتو بروبر لي مونطون ديالو، غادي يعطيوك هو 279500 درهم صافي. هنا عاود 47400، هنايا 38100. بالنسبه للبورسونتاج نفس الشيء، غادي نشبر هنايا 279500 درهم ديفيزي بار 365000 multiplié par 100 est égal 76,58%. هنا عاود هادي على هادي كتعطيك هادي. طبعا ما تنساش انك تضرب في 100، وهادو ما خصكم تنزلوهم هيدا بالبورسونتاج. هنا عاود 38100 تقسيم 365000 multiplié par 100 est égal 10,44%. التوتال عاود خصو يكون 100%. طبعا بينو خصو يكون ايكيليبري، التوتال اللي عندك هنا هو اللي خصو يكون هنايا صافي. دونك بالنسبه لهاد ليطاب هادي ساهله، حيت كتكون نتينا ديجا نزلتي بيلون فينونسي ديتايي، يعني كتبقى غير تنقل وصافي كتجمع وتنزل هنايا صافي. حيت حنا ملي غنكونو كنحسبو لي راسيو مغنبقاوش نرجعو بيلون فينونسي ديتايي، غنمشيو مباشره بيلون فينونسي كوندونسي اللي هو هذا. مزيان. اذا دابا نحاولو نبداو الكالكول بلي راسيو ديالنا صافي. بون اولا لي راسيو اللي غنكونو كنحسبوهم هما لي راسيو دو ميزور كنقولوا لهم، اولا راسيو ديكيليبر فينونسي. كاينين ثلاثه، وهادو يعني خصكم ضروري تكونوا كتميتريزيوهم مزيان بالكالكول بالكومونتير واضح. اذا لو بروميير راسيو غيكون هو لو فون دو رولمون نت جلوبال. لو فون دو رولمون نت جلوبال كنرمزلو هيدا اف ار ان جي صافي ايت ايغال كابيتو بروبر بلوس ديت انون اي مويان تيرم. هادشي كامل غنقص منو الفالور ايموبيليزي. دونك غادي يجي لنا كابيتو بروبر ديالي هما 279500 درهم ها هي، بلوس ديت انون اي مويان تيرم 407400
ça fait pardon 47 400 dirhams هي moins 324 500 valeur immobilisée غادي تعطيني هنايا 2400 صافي. اذا شنو كيعني هذا؟ قلنا كيعني ان يعني مورا ما مولنا لي زيموبيليزاسيون ديالنا بالكابيتو بروبر و ديت انو اي مويان تيرم شاطولنا شويه د الفلوس. شحال؟ 2400 درهم. هذيك الفلوس اللي كيشيطوا لك مورا ما كتمول لاكتيف ايموبيليزي كيتسماو لو فون دو رولمون. صافي كيتسماو لو فون دو رولمون. كما كنعرفوا باش يكون هذا الغاسيو هذا يعني فافورابل بور لونتربريز ضروري خصو يكون بوزيتيف. صافي واضح. يعني شنو كيعني؟ دابا هنايا يخرج لك 2400 درهم بوزيتيف، كيعني ان لي فينونسمون بيرمانون سيتادير لي كابيتو بروبر بلس لي ديت انو اي مويان تيرم كيقدروا انهم يمولوا لك لاكتيف ايموبيليزي ويشيطوا لك شويه د الفلوس اللي هما 2400. هذوك الفلوس اللي شاطوا هذوك هما لو فون دو رولمون. مزيان. عاود لو دوزيام راسيو غيكون بالنسبه لي راسيو دو ميزور هو البوزوان اون فون دو رولمون بي اف ار. دونك اولا لا فورمول ديالو هي الفالور ديكسبلوطاسيون بلس فالور رياليزابل. هادشي هذا كامل غنقص منه لي ديت ا كور تيرم. صافي. اذا فالور ديكسبلوطاسيون هي 2000، فالور رياليزابل 18500. هادشي هذا مع بعضو غنقص منه 38100، غنقص منه ديت ا كور تيرم. كما قلت لكم ديك المره في لا كلاس باللي الغاسيو ديال البوزوان فون دو رولمون باش يكون فافورابل بور لونتربريز خصو يكون كيخرج بالناقص. ماشي زعما دائما خصو يكون كيخرج بالناقص، لا، غير باش يكون فافورابل بور لونتربريز يكون بالناقص، لان هذاك راه بوزوان. واضح. يعني اذا خرج لك مثلا بالزائد يعني لونتربريز عندها واحد البوزوان. طبعا كما كنعرفوا البوزوان هو واحد لو مونك دارجون. صافي غيكون عندها واحد النقص الفلوس. ايوا باش يكون هذا الغاسيو فافورابل بور لونتربريز يكون بالناقص. يعني شنو؟ يعني لونتربريز ماشي عندها واحد البوزوان دارجون، بالعكس يعني عندها الفلوس اللي هما زايدين في ليكسبلوطاسيون ديالها. واضح. مزيان. اذا بالنسبه للتريزوري نت، تريزوري نت عندها دو فورمول. نقدر نحسبها بهاد لا فورمول هادي فون دو رولمون نت جلوبال موان لو بوزوان فون دو رولمون، او بيان تريزوري اكتيف موان تريزوري باسيف. طبعا ملي غتحسب بهاد لا ميثود هادي تحسب بهاد لا ميثود هادي خصها تخرج لك لا ميم او لا باردون لو ميم ريزولتا خصو يخرج لك. واضح. دونك لو فون دو رولمون كان عندنا هو 2400 درهم موان غادي ناقص القاعده. صافي ها هي ناقص القاعده ناقص البوزوان. البوزوان ديالي هو ناقص 17600. اذا 2400 موان 17600 est égal 20000. صافي. مزيان. يعني هنايا لا تريزوري نت يعني نورمالمون لونتربريز مورا ما مولات يعني لي زومبلوا ديالها ولي بوزوان ديالها كاملين، يعني شحال بقاو لها الفلوس في الاخر؟ ايوا هي اولا ملي كتمول لي زيموبيليزاسيون شحال شاطوا هاد الفلوس؟ قلنا هو لو فون دو رولمون 2400. ومني كانت خدامه في ليكسبلوطاسيون ديالها يعني بان عندها واحد ليكسيدون دارجون. دائما ملي تشوف البوزوان عندك بالناقص عرف هذاك راه اكسيدون، يعني فلوس عندك زايد. اذا هنايا شاطوا 2400 وهنايا بانوا عندي شي الفلوس اللي هما زايدين ديال 17600. اذا سي نورمال غتكون عندي في لا تريزوري ديالي ليكيديتي غتكون عندي 20000 درهم. صافي. مزيان. طبعا هاد لا سيتوياسيون هادي راه فافورابل بور لونتربريز. صافي ضروري مزيان ان لونتربريز يبقاو لها الفلوس في الاخر، يعني مورا ما مولات لي بوزوان ديالها كاملين. هنا ملي جيت نحسب بهاد لا ميثود هادي تريزوري اكتيف مون تريزوري باسيف. تريزوري اكتيف ديالي هي الفالور ديسپونيبل سيتادير 20000، و تريزوري باسيف ما كايناش هنايا، يعني 20000 موان 0 ايت ايغال 20000. دونك لو ميم ريزولتا. صافي. اذا بالنسبه لهاد لي راسيو دو ميزور هادوما او بيان كنقولوا لهم راسيو ديكيليبر فينونسي، هادو ما كنكومونتيش كل واحد بوحديتو. واضح. دونك هادو يعني كنحسبهم بثلاثه وديك الساعات كنجي وكنكومونتيهم مع بعضيتهم. صافي. اذا هنا شنو غادي نقول؟ دونك هنا كنقول on constate que les capitaux propres et les dettes à long et moyen terme, les capitaux propres et les dettes à long et moyen terme couvrent totalement l'actif immobilisé. يعني كيقدروا انهم يغطيو لي l'actif immobilisé كامل. صافي. مزيان. ce qui nous donne comme effet un fonds de roulement positif de 2400 dirhams. يعني وهذا الشيء اللي كيخلينا باش اننا نحصلوا على لو فون دو رولمون نيت جلوبال ديال 2400 درهم بوزيتيف. اللي شفنا قبيله هانتينا كتلاحظ ان كابيتو بروبر
ولي ديت ا لون اي موان تيرم مع بعضهم راهما كبارين على الفالور ايموبيليزي، يعني كيقدروا انهم يغطيو لي الفالور ايموبيليزي. يعني كنقدر انني مثلا نشري بهم لاكتيف ايموبيليزي كامل وهذا ويبقاو لي شويه د الفلوس اللي هما 2400. مزيان. شنو غادي نقول اخر هنا؟ Donc, d'autre part, la non-réalisation du besoin en fonds de roulement. La non-réalisation du besoin en fonds de roulement. L'entreprise ما حققتش واحد البوزوان فون دو رولمون، ما عندهاش واحد البوزوان في l'exploitation ديالها. يعني البوزوان راه ديجا خرجنا نيجاتيف، خرجنا بالموان، يعني هذاك راه اكسيدون دارجون. دونك هنا كنقول d'autre part, la non-réalisation du besoin en fonds de roulement permet à l'entreprise de dégager une trésorerie nette positive de 20 000 dirhams، وهي اللي كنت كنهضر عليها قبيلات. يعني هنا هادو مع بعضياتهم، يعني هنا ملي كنا كنمولوا لي زيموبيليزاسيون شاطتنا 2400، وفي ليكسبلوطاسيون ديالنا ملي بدينا كنتعاملوا مع دي كليون مع دي فورنيسور بانت عندنا واحد 19600 درهم زايد. اذا سي نورمال في الاخر شحال غيكونوا عندنا الفلوس منزلين؟ غيكون عندنا 20000 درهم صافي. اذا عليها قلت تما قلت بلي permet à l'entreprise de dégager une trésorerie nette positive de 20 000 dirhams. Mais l'entreprise doit investir cet excédent, ça fait, doit investir cet excédent، يعني هاد الفلوس اللي عندها نورمالمون يبقاو لها في الاخر من الاحسن انها تستثمر فيهم صافي pour faire face au sous-emploi des capitaux. مزيان. اذا دابا مورا ما حسبنا لي راسيو ديكيليبر فينونسي اولا لي راسيو دو ميزور هما ديك الثلاثه الاولى صافي فون دو رولمون البوزوان فون دو رولمون تريزوري نت. دونك وكنكومونطيو مع بعضهم طبعا ساعات كيصبح في امكاني باش نقدر نحسب لي راسيو اخرين. مزيان. دونك نبداو بلو بروميير راسيو. طبعا هادو ما مطلوبينش منك تما في ليكزارسيس، غير انا قلت لكم بلي حاولوا دائما دابا ملي تجيو تخدموا شي تمرين ديال البيلون فينونسي حاولوا تخدموا مع هاد لي راسيو هادو وتكومونطيهم باش تبقاو عاقلين عليهم الامتحان. اذا لو بروميير راسيو هو راسيو ديال فينونسمون بيرمانون. دونك شنو كيساوي هاد الراسيو هذا؟ كيساوي الكابيتو بروبر بلس لي ديت انو اي مويان تيرم ديفيزي بار الفالور ايموبيليزي. طبعا ديجا قلت لكم بلي هاد الراسيو هذا باش يكون فافورابل بور لونتربريز شحال خصو يكون كيخرج؟ خصو يكون كيخرج على الاقل يعني واحد من فوق. واضح؟ شكون اللي خصو يكون كبير؟ واش هادو ولا الفالور ايموبيليزي؟ طبعا هادو، لان انا اصلا فالور ايموبيليزي باش كنمولو بالكابيتو بروبر بلي ديت انو اي مويان تيرم. اذا شتي هادو خصهم يكونوا يا اما قد الفالور ايموبيليزي ولا من الاحسن يكونوا كثار من الفالور ايموبيليزي. علاش قلت لك من الاحسن يكونوا كثار من الفالور ايموبيليزي؟ باش كنكون انا كنقدر انني نغطي الفالور ايموبيليزي ديالي كاملين ويبقاو لي شويه د الفلوس. واضح؟ يبقاو لي شويه د الفلوس اللي هما لو فون دو رولمون. اذا طبعا بويسكو نتينا هنايا في هذا لوكا قبيله تحسبتي الفون دو رولمون خرج لك بوزيتيف، اذا اوتوماتيكمون ملي غادي تحسب هذا الراسيو غيكون كثر من واحد، لان مادام الفون دو رولمون خرجنا بوزيتيف يعني كابيتو بروبر ديت انو اي مويان تيرم راهما كبارين على الفالور ايموبيليزي، اذا اوتوماتيكمون هذا غيكون كثر من واحد. دونك هنا كيخرج لنا 1.08 صافي. مزيان. اذا بالنسبه لانتربريتاسيون شنو نقول هنا؟ نقول لي كابيتو بيرمانون صافي. ملي كنقول لي كابيتو بيرمانون رد البال هما الكابيتو بروبر زائد لي ديت انو اي مويان تيرم، رد البال هما لي فينونسمون بيرمانون صافي. كابيتو بيرمانون هما لي فينونسمون بيرمانون. اذا لي كابيتو بيرمانون فينونس توتالمون لاكتيف ايموبيليزي، يعني كيغطيو لي ولا كيمولوا لي لاكتيف ايموبيليزي كامل، puisque les capitaux propres et les dettes annuelles et moyen terme représentent 1,08 de l'actif immobilisé. بحيث أن les capitaux propres et dettes annuelles et moyen terme مع بعضهم كيمثلوا لي 1.08 د الفالور ايموبيليزي صافي. مزيان. نمشيو نشوفو راسيو اخر اوتونومي فينونسيير. دونك هاد الراسيو هذا كيساوي كابيتو بروبر على توتال دي ديت. ملي كنقول توتال دي ديت يعني ديت انو اي مويان تيرم بلس لي ديت ا كور تيرم. دونك هنايا كابيتو بروبر مونطون ديالهم في البيلون فينونسي طبعا كوندونسي اللي نزلنا دابا عاد كان هو 279500 ديفيزي بار لو توتال ديال ديت انو اي مويان تيرم و ديت ا كور تيرم كيعطيني 85500 صافي. اذا هاد الراسيو هذا شنو قلت لكم عاود باش يكون فافورابل بور لونتربريز شحال خصو يكون كيخرج؟ يعني هنايا باش تكون لونتربريز عندها واحد لوتونومي فينونسيير يعني على الاقل هاد الراسيو خصو يكون كيخرج واحد صافي، يعني من واحد من فوق، يعني يكون قادر انني مثلا نغطي
لي ديت ديالي كاملين اترافير لي كابيتو بروبر، يعني ديك الفلوس اللي هما ديالي ما تابعني فيهم حتى واحد، نكون قادر انني نرد بهم الديون اللي عليا باش نقدر نكون اوتونوم. صافي. اذا هنايا طبعا كتعطيك 3.27. طبعا غادي نقول باللي لونتربريز ا une autonomie financière او لا l'entreprise dispose d'une autonomie financière، يعني عندها واحد l'autonomie financière car سي كابيتو بروبر، يعني بحيث ان لي كابيتو بروبر ديالها كيمثلوا لي ريبريزونت 3.27 دو سيدت، يعني كيمثلوا لي 3.27 ديال الديون اللي عليها. يعني شنو يعني؟ بحال اللي كنقول لك هنا باللي هاد لونتربريز قادره انها ترد les dettes اللي عليها، c'est-à-dire les dettes à long et moyen terme plus les dettes à court terme à travers les capitaux propres ثلاثة د المرات والزيادة، قادرة أنها تغطي الديون اللي عليها بالكابيتو بروبر ثلاثة د المرات والزيادة. إذا كنقول بلي l'entreprise a une autonomie financière ou bien dispose d'une autonomie financière. مزيان. ندوزو للغاسيو آخر solvabilité générale. إذا solvabilité générale هنا عندي actif total divisé par dette à long et moyen terme plus les dettes à court terme. Donc actif total, c'est-à-dire total actif اللي هو 365 000 divisé par total des dettes اللي هو 85 500 est égal 4.27. شنو قلت لكم انا؟ قلت لكم باللي باش تكون لونتربريز سولفابل يكفي ان ديك التوتال اكتيف ديالها، داكشي اللي كدملك كامل، اذا مشات تزيرت مثلا كانوا عليها الديون ومشات وتلقص ديك لاكتيف ديالها كامل، يعني صافي باعت داكشي اللي كدملك كامل وقدرت انها ترد به الديون اللي عليها، كتكون اونتربريز سولفابل. يعني هذا الغاسيو هذا هو نورمالمون يكفي انه يخرج واحد باش نقدر نقول بلي لونتربريز اي سولفابل، ولكن واحد هذاك هو السيزي. يعني شنو خرج واحد؟ يعني لاكتيف ديالك كامل يلا قدرتي ترد به الديون اللي عليك، يعني سينا ما بقى لك والو حتى درهم، ما تقدرش تزيد تخدم ديك الساعه. واضح؟ اذا من الاحسن هذا الغاسيو خصو يكون كيخرج يعني كثار من واحد. صافي. و يعني باش تكون يعني لونتربريز يعني فورتمون سولفابل، من الاحسن يكون يعني جوج من فوق ولا ثلاثه من فوق باش نقدر نقول بلي لونتربريز اي فورتمون سولفابل. بحال هاد لو كان اللي عندنا هنايا يخرج لك 4.27. دونك طبعا غنقول باللي لونتربريز اي فورتمون سولفابل. صافي. l'entreprise est fortement solvable puisque son total actif représente 4.27 fois ses dettes. يعني اذا مشات هي وباعت ديك لاكتيف ديالها كامل، راه ماشي غترد به الديون اللي عليها وصافي، تقدر ترد به الديون اللي عليها 4 المرات والزياده. اذا هنا كنعرف بلي لونتربريز اي فورتمون سولفابل. مزيان. اذا دابا نمشيو نشوفو لو راسيو سويفون عاود اللي هو لانديبوندونس فينونسيير. ديجا كنت شرحتو هاد الراسيو هذا طبعا. دونك لانديبوندونس فينونسيير عندي هنايا كيساوي الكابيتو بروبر على الكابيتو بروبر بلس لي ديت ا لون اي مويان تيرم. كما كنعرفو حنايا الفلوس اللي كتكون كتمول بهم لونتربريز نورمالمون، يعني لي زيموبيليزاسيون ديالها هذا هما الكابيتو بروبر بلس لي ديت ا لون اي مويان تيرم. اذا دابا انا كنشوف يعني ديك الفلوس اللي انا كنمول بهم اللي هما مخلطين الكابيتو بروبر والديت ا لون اي مويان تيرم، كنشوف شحال منهم كابيتو بروبر. طبعا شكون اللي احسن؟ هاد الفلوس هادو اللي راهم كنمول بهم انا اللي هما الكابيتو بروبر ديت ا لون اي مويان تيرم، شكون اللي احسن؟ واش يكونوا لي كابيتو بروبر غلابين ولا ديت ا لون اي مويان تيرم غلابين؟ طبعا خصهم يكونوا لي كابيتو بروبر غلابين باش تكون واحد لا بون سيتوياسيون بالنسبه لونتربريز. اذا هنايا انا غنشوف ديك الكابيتو بروبر شحال كيمثلوا لي من ديك الفلوس اللي كنمول بهم انا في الطوطال، شحال كيمثلوا لي من الكابيتو بروبر ديت ا لون اي مويان تيرم مع بعضهم. طبعا شنو قلت لكم؟ انا قلت لكم هاد الراسيو راه باش يكون فافورابل بور لونتربريز، صافي، باش يكون فافورابل بور لونتربريز خصو يكون كيخرج يعني 0.5 من فوق. صافي. يعني على الاقل ديك الفلوس اللي انا كنمول بهم اللي هما الكابيتو بروبر ديت انو اي موين تيرم، على الاقل بعدا يكونوا 50% ديالو 50% مسلفهم، او لا يكون مثلا 60% ديالي و40% مسلفه، يعني مزيانه هذه 70% ديالي و30% مسلفه. صافي. ولكن اذا كانت عندك مثلا هنايا 70% سلفتيها و30% هي اللي ديالك، يعني انت ما عندكش واحد لانديبوندونس فينونسيير، يعني انت التمويل ديالك ما عندكش واحد الاستقلاليه في التمويل ديالك. اذا هنا غادي نعملو 279 درهم divisé par 326 900 dirhams. مزيان. دونك شحال غادي تعطيك هنا؟ غادي تعطيك 0.86.
صافي اذا supérieur à 50%. donc غادي نقول بلي l'entreprise est indépendante financièrement. صافي او لا a une indépendance financière. مزيان. donc puisque ses capitaux propres représentent 0,86 des capitaux permanents. ملي كنقول capitaux permanents هما capitaux propres plus les dettes à long et moyen terme. صافي مزيان. اذا دابا نمشيو نشوفو راسيو سويفون. صافي دونك غادي ندخلو طبعا لي راسيو دو تريزوري. صافي كاينين ثلاثه: تريزوري جينيرال، ايشيونس، ايميديات. عندكم تخلطوهم لي مع التريزوري نت اللي تشناها في الاول مع لي راسيو ديكيليبر فينونسي، هذيك بوحده وهادو بوحدهم. اذا تريزوري جينيرال شنو كيساوي هاد الراسيو؟ كيساوي فالور ديكسبلوطاسيون يعني لي ستوك plus valeur réalisable, les créances, plus les valeurs disponibles, trésorerie, divisé par dette à court terme. مزيان. إذا هنا هاد الراسيو هذا باش يكون فافورابل بور لونتربريز شنو قلنا سيكون كيخرج يعني على الأقل واحد عاود من واحد من فوق. يعني هنا كنشوف بلي لونتربريز واش قادرة أنها تمول أولا تكوفري لي ديت أ كور تيرم اللي عليها. صافي اترافير لي فالور ديكسبلوطاسيون رياليزابل اي ديسپونيبل. يعني اذا مشات لونتربريز او ليكيدات الستوك اللي عندها، يعني باعت الستوك اللي عندها وشبرت الفلوس ديالو وجابت الفلوس مثلا مع عند لي كليون اللي كتسالم له وهزت الفلوس اللي عندها في لا بنك وفي لا كيس باغ اكزومبل، واش غتقدر ان هي تكوفري بهم لي ديت ا كور تيرم اللي عليها ولا لا؟ طبعا هادو مع بعضهم مزيان لونتربريز اذا كانوا كيقدروا انهم يكوفريو لها لي ديت ا كور تيرم. طبعا حيت هنا اذا ما كانوش هادو كيقدروا انهم يكوفريو لي ديت ا كور تيرم اللي عليها، دونك شنو غادي تعمل لونتربريز؟ غادي تضطر ان هي تدخل وتبدا تبيع لي زيموبيليزاسيون ديالها. غتكون مضطره لان هنا هادو سوسون دي ديت اللي هما ا كور تيرم، يعني تسنى كتكون اكزيجي باش انك تردهم يعني في واحد الوقت اللي هو قريب. صافي اذا مشيتي وبيعتي الستوك يعني ديالك وشبرتي فلوس وجبتي فلوس مع عند كليون وهزيتي فلوس من لا بنك ومن لا كاس وما قدرتيش انك ترد بهم لي ديت ا كور تيرم اللي عليك، غادي تضطر انك تبدا تبيع لي زيموبيليزاسيون ديالك، وهذه كتكون واحد موفيز سيتوياسيون بالنسبه لونتربريز. اذا هاد الراسيو هذا هنايا كيخرج لي 1.06. دونك هنا كنعرف ان l'entreprise a la capacité de rembourser ses dettes à court terme. يعني قادرة أنها ترد les dettes à court terme اللي عليها à travers les valeurs d'exploitation virgule réalisables et disponibles. صافي واضح. sans toucher l'actif immobilisé. sans S-A-N-S. صافي sans toucher l'actif immobilisé يعني بلا ما دوالي لي زيموبيليزاسيون ديالها. هي راه قادرة أنها تمول لي ديت à court terme اللي عليها غير مع الثلاثة هادو بلا ما تدخل وتبدا تحادي في لي زيموبيليزاسيون ديال تبدا تبيعهم. صافي مزيان. اذا هنايا عاود تريزوري ايشيونس هذا شنو كيساوي؟ فالور رياليزابل بلس فالور ديسپونيبل ديفيزي بار ديت ا كور تيرم. عاود هنا غادي نشوف باللي لونتربريز واش قادره انها ترد لي ديت ا كور تيرم اللي عليها اترافير لي فالور رياليزابل ديسپونيبل. يعني غير مثلا تمشي تجيب فلوس اللي كتسالو من الكليون ديالها وتهز فلوس من البنكه ومن لاكيس. واضح مزيان. واش غادي تقدر هاد الفلوس هادو ترد بهم لي ديت ا كور تيرم اللي عليها؟ لاحظتي ما كاينش هنايا فالور ديكسبلوطاسيون، يعني بلا ما تمشي تبيع السلعه اللي عندها في ستوك، غير اذا مشات جابت فلوس مع عند الكليون ديالها وهزت فلوس اللي في بنكه وفي لاكيس، واش غادي تقدر ترد بهم لي ديت ا كور تيرم اللي عليها؟ طبعا باش يكون فافورابل بور لونتربريز هاد الراسيو هذا خصو يكون كيخرج واحد من فوق. صافي مزيان. اذا هنايا غادي نعمل 38500 divisé par 38100. donc شحال كيخرج 1.01. صافي 1.01. donc هنا كنعرف ان l'entreprise a la capacité de rembourser ses dettes à court terme. عاود ولا est capable de rembourser ses dettes à court terme à travers les valeurs réalisables et disponibles sans liquider les stocks. لاحظتي يعني هنا كنقول بلي لونتربريز قادره ان هي ترد ديت ا كور تيرم اللي عليها غير من الفالور رياليزابل والفالور ديسپونيبل بلا ما تنوض ليكيدي ستوك، بلا ما تمشي تحادي في الستوك ديالها. صافي مزيان. دونك دابا نشوفوا لو ديرني راسيو غيكون عندنا هو هذا تريزوري ايميديات كيساوي الفالور ديسپونيبل ديفيزي بار ديت ا كور تيرم. دونك هنا غنشوف غير ديك الفلوس اللي عندي في لا بنك وفي لا كاس
واش نقدر نرد بهم لي ديت ا كور تيرم اللي عليا. وصعيب بزاف انك يعني تجبر مثلا شي اونتربريز قادره انها مثلا ترد لي ديت ا كور تيرم اللي عليها اترافير لي فالور ديسپونيبل. دونك هنايا غيكون عندي 20000 ديفيزي بار 38100 ايت ايغال 0.52. دونك طبعا هنا ما خرجلك شي واحد يعني فالور ديسپونيبل صغارين على الديت ا كور تيرم. اذا هاد لونتربريز هادي est incapable de rembourser ses dettes à court terme. Alors là, n'a pas la capacité de rembourser ses dettes à court terme à travers les valeurs disponibles. Les valeurs disponibles. Puisqu'il n'a pas des fonds immédiats suffisants. بحيث ان هي ما عندهاش الفلوس اللي هما واجدين، ما عندهاش فلوس اللي هما منزلين يعني الليكيد يعني كافيين باش انها يرد بهم ديك لي ديت ا كور تيرم. صافي. دونك حاولوا تشوفوا هذا الفيديو هذا، حاولوا تعاودوا تخدموا هاد لي راسيو، حاولوا تعقلوا على لي كومونتير ديالو، واللي عنده شي كيسيون ديك الساعه ينزلها لي في جروب واتساب معاه.